تعالوا شوف الأجانب شنو يسوون قنينة الغاز بعد ما تتلف. شوفوا كملوا الفيديو للنهاية وكتبوا لي بالعراق شنو يسوون اللي يعرفون ويشتغلون بمعامل الغاز، يا ريت تفهمونا وين يودون القناني التالفة. شوفوا هذا الشخص وشوفوا الإبداع اللي راح يسويه بهاي القنينة. وإذا عجبكم الفيديو لا تنسونه لايك، متابعة، وتعليق حلو. يا أخي الأجانب شنو هاي العقول اللي عندهم ما أعرف. شنو راح يسوي، صوبة لو شنو هاي؟ قبل ما يخلص الفيديو شوف لنا شنو سوى. شنو هاي؟ يمكن صوبة. اوه شواية.